شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا فاتحة طيور. واستوني صعدت حفتهم برا وسديت الباب، فالحيوانات صعدت لقيت هذا الغريب رماني. بس هذا شلون راح ننزله؟ ما اعرف. هاي هم لي، هاي هم غريبة، هاي هم غريبة شباب، هاي الحيوان هم غريبة، في حلقة خضراء هم مو لي. والله سير انتبهت عليها راح تقوم. لا لا لا، بس الحيوانة متوجعة هاي. ها بصف الزبيري ذيك. يا الله شنو هالخير، شنو هالخير. خلونا ننزلهم شباب، نذبل هنا كله. طبعا غربة هواي. يا رب بس ما اعرف ينزلين. لا احنا حيوانات جوعانات. شباب شوف انا ما عندي رابطة خضراء، رابطة خضراء برجليها. بس شنو هسه؟ خل بس ننزلهن. بدي افتح باب البرج. شنو راح هذا؟ انزل؟ هذا هاي الحبرية الطيرة من الفحل، الطيرة والله كانها، بس ذيك بقت فوق.